يا أحد يا صمد صل على محمد. يا أحد يا صمد صل على محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه السلام صلاة تدوم وتودى إليه ممر الليالي وطول الدوام. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه السلام صلاة تدوم وتودى إليه ممر الليالي وطول الدوام. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه السلام صلاة تدوم وتودى إليه ممر الليالي وطول الدوام.